خويا واش كاين شي مسؤول اللي يجي يسرح هاد سيدي بوداب؟ هذا هو الاول من قبيلة وانا كنقلب على الوالد عندي. دخلت عندو من هنا بالعمان بوقيه وبالمات باش دخلت عندو، دخلت لقيت السلعة كاملة مشات، الحانوت كامل مفرقع. طلعت للسده ما كاينش فيها. من قبيلة وانا كنقلب عليه. انا دابا غادي نقلب على طاكسي باش يديني عنده، نقلب عليه من قبيلة ما لقيتش. هما باقي لحد الان من قبيلة هو ما كاينش. هاني دابا نيت الناس كيجبدوا من سيدي بوداب، ها هي عاوتاني عمرات نفس العمرة. فين هما المسؤولين ديال اسفي؟ كاينه دير في كرشي والله ينعلبوها بلاد من طرف حتى للطرف. اشنو دايرين لينا؟ ما دايرين والو. ها هو وجهي باين ليه، كل شيء واضح. ها هما هود سيدي بوداب اخويا وتمتع ليا مع راساتك، هود باب الشعبة وتمتع مع راساتك. وتا الغدا الا لقيتي منين دوز، هيا من ورا 10 وعاد تشوفوا الاخر اللي ما عمركم ما شفتوه. الاخوان، في هذا الفيديو هذا غنوريكم الفاجعة اللي وقعت في اسفي. المهم هذا السيد هذا راه تيدوي بحرقه وتيدوي، فهمتيني، داكشي اللي فيه بدون شعور. ما تديوش على هضرته. الحرقة ديال الكبده ديال الوالد ديالو هي اللي خلاته يهضر بحال هكا. لله ما اعطى ولله ما اخذ، هادشي راه ديال الله، ما عندنا ما ندير. المدينة هما كيتحملوا مسؤوليتهم. اش دايرين لينا في هذه المدينه؟ كيجدوا منها وكيمشوا. اش دايرين لينا؟ كاينه هز هز من هنا، الفوسفات، كل شيء كاين هنايا، كل شيء عندنا في هذه البلاد اللي تغني السعوديه. حنا دابا ولينا حنا متقدمين على اوروبا، داكشي اللي كاين عندنا ما كاينش عندهم. ما كتشوفوش ان المشكل ديال هذا الواد هاد؟ اشنو دايرين لينا؟ ها هي المدينة العتيقة القديمة اللي عندهم ال titre ديالها، اللي ما عندهاش التاريخ. اشنو دايرين ليها؟ ما دايرين لها والو. موليها كيضيعوا، سيرين عليهم بالجوع. الفوسفات هي حاطين عليهم، ما قادين تيتحركوا ولا يهضروا معاهم. الفلوس مشات في المونديال. راه هادو الحمير راشين عليهم بايكو، راه يوميا الرشان بالليل، يوميا الرشان بايكو ديال بصح. نبقى انا نهضر، انا الا جيت نهضر انا يغبروني غدا ما غنصبحش. المهم الاخر ديالها هو هذا. واحد الحق. وحقي انا هضرتو، راني قلتو. الا جيت نهضر غادي نهضر غنضر بنادم بزاف. اللهم نمشي في حالي نقلب على با. الله ينعل بوها بلاد طحنا فيها. اغلبية اللي ماتوا كيسدوا عليهم، كيقولوا هاد الواد غادي يديز دغيا، حتى كيماتوا وسط الحانوت. واش جايبين خوت؟ واحد عنده محل وواحد محل، سدوا عليهم اربعة في المحل. الفاجعة الاخوان اللي كتشوفوا، راه الواد راه يجلس داكشي اللي جلس تيعاود يرجع لبلاصتو. هادي راه المقولة ديال الناس اللي قبل منا، اللي سبقونا لهاد الحياة هادي وعاشوا اكثر منا وعارفين الحياة والطبيعة كيفاش دايره. المهم هاد الناس اشنو تيقولوا؟ تقريبا راه من 1995 هاد الواد هذا ما جاش بحال هكا. يعني هاد الواد 95 2025 سنه، 30 سنة والواد كيتفكر بلاصتو. كيف كتشوفوا الناس راه بانيين كدا هادي، ولكن راه ما عندكم ما ديروا، هادشي ديال الله سبحانه وتعالى. تقريبا. ولحد الان اخويا فوق 40 واحد اللي ميت، هادو اللي لقاوه اللي ميت راه باقي سد عليه في محل ديالو. سمعنا الناس مشاو لهم رزقهم، يعني الناس ديال التجارة مشات. وتا ذهب كثير وحوايج كثار، كلشي كيتعوض الا روح البشر اخويا، كلشي كيتعوض. شنو يسمى خويا داك المسؤول ديال مدينة اسفي؟ وهنا في خاص يبان في الطاح والسلب، هذاك البداوي كيقولوا هنا في خاصهم يبانوا. راه ولاد المدينة اللي وقفوا مع بعضياتهم، البوبريك وقفوا مع بعضياتهم. دابا مازال كيخرجوا ولا ما؟ الحمد لله. باقيين كيخرجوا في بنادم، باقي بنادم ميت وسط محلات عاد، وهادشي اللي كاين اخويا. والله معاكم اخويا. 40 مليون اللي مشات تاع السلعة. شحال تقريبا؟ شي 40 مليون وزيادة مشات تاع السلعة. مشات اخويا، خلفها الله. الجيران تما دابا كاين اللي منهم توفى في هاد اللحظة. كاين هنا القدام ساكن. خوت مول الدب كيبيعوا الدب، سدوا عليهم في محل، قالوا هادشي الماء غادي يزو، سدوا عليهم حتى ماتوا اربعة وسط محل واحد. اغلبية اللي ماتوا كيسدوا عليهم، كيقولوا هاد الواد غادي يديز دغيا، حتى كيماتوا وسط الحانوت. بنيه تحتيه في اسفي والو، zéro التهميش، اسفي مهمشه جميع النواحي، لا بنيه تحتيه لا والو. مشى لي. بقى شاده، بقى شاده، بقى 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 ما في والو، ما في والو، ما في والو. شد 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 شد. ما تلقاش، ما تلقاش، لا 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 لا، خليها تنفس، خليها بحال هكا، شدها من ليدا، من ليدا. المهم انت الحمد لله على السلامة ديالك، الحمد لله على سلامتك. راه جيت انت وحتى هو يدام لنا. كيفاش؟ كيفاش وقع هادشي؟ واش غير تهجم عليكم الماء على غفلة؟ الحمد لله على السلامة. والله الا هاد السيدة هادي بقات فيا وكتقطع ليا في قلبي. لله ما اعطى ولله ما اخذ، ان لله وانا اليه راجعون. الناس اللي ماتوا الله يرحمهم والله يوليهم برحمة الله، قدر الله ما شاء فعل. هادشي اللي عندنا نقولوا، ما غنلومو حتى واحد، لان هادشي ديال الله سبحانه وتعالى، ما عندنا ما نقولوا في هادشي.